السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في شهيوات جنات. الوصفة ديال اليوم غادي نحضروا واحد السلطة راقية كتجي شي حاجة زينة للضيوف ديالنا ولا بغينا نديروها غير لينا لوليداتنا نديروها بواحد المكونات بسيطة وكتجي شي حاجة راقية في الشكل. دابا غادي ندوزو المقادير. كنحتاجو الرز انا سلقته، درت فيه شويه د الملح. عندي هنا درت انا رابعه 250 غرام ديال الرز. كنحتاج الخس بعد ما غسلته مزيان ودرت فيه الخل خليته في الماء 11 دقائق، عاد غسلته مزيان. واحد الطماطم هذه غادي نديرها للتزيين. كنحتاجو الخيار قطعته على هذا الشكل. كنحتاجو طماطم مقطعه. كنحتاجو واحد الزلافه ديال الباربه، الكميه على حسب الافراد العائله حتى هي سلقتها. كنحتاجو هاد الباربه الطماطم حتى هي للتزيين، حتى الاخر غادي نوري لكم. وكنحتاجو الذره المعلبه، وكنحتاجو البطاطا انا سلقتها، والجزر والشعره والجزر درتهم يتفوروا في الكسكاس، والبطاطا سلقتها في الماء. كنحتاج واحد الملعقه ديال المعدنوس والصلصه. كنحتاجو المايونيز، راني هذا محضر منزلي راه في القناه ديالي. كاين الخل وزيت المائده والملح، هادو هما المقادير. والفلفل الاسود هو الفلفل الاسود. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. غادي نشدو الرز ديالنا، غادي نضيفو له الذره المعلبه، خليت شي كميه قليله للتزيين صافي. وغادي نصاوبو لاصوص ديالنا. غادي نديرو 3 ملاعق ديال المايونيز، نديرو شويه الخل، واحد الملعقه، نديرو زيت 2 ملاعق ديال الزيت. كندير الملح على حسب الذوق. صافي كنخلطوا الصلصه ديالنا مزيان. صافي وغادي نخويو الصلصه ديالنا. غادي نخلطوا السلطه ديالنا. صافي وكنخليوها جانبا حتى كنساليو السلطه ديالنا كامله. دابا غادي نديرو البطاطس ديالنا نفس الطريقه. درنا المايونيز ودرنا الملح والفلفل الاسود والمعدنوس والزيت. صافي وغادي نخلطو، نصف غادي نديروه في البطاطس والنصف غادي نديروه في الجزر. نديرو 2 ملاعق. صافي وكنخلطو البطاطس ديالنا. ها هي البطاطس ديالنا. دابا غادي نديرو الجزر، غادي نديرو الكميه اللي كانت باقيه. صافي وغادي نخلطو. ضروري نذوقو على حسب الملح. والشعره كنديرو لها الزيت، واحد الملعقه صغيره. كنديرو الملح
نديرو الفلفل الاسود، كنديرو الخل صافي وكنخلطوها صافي. وكيبقى لنا الباربه حتى هي كنديروا لها الزيت، هي والخيار والطماطم. كنديروا الملح صافي، وكنديروا الخل صافي. دابا غادي ندوزو باش نوريو الشكل. غادي نديرو السلطه ديالنا. غادي نشدو واحد الطبسيل كبير وغادي نديرو الخس ديالنا على هذا الشكل. كندوروه الطبسيل ديالنا، كنزينو بهاد الدوائر ديال الخيار. غادي نديرو كامل نفس الطريقه كنكملو. دابا كنديرو هاد السيركل، اللي عنده هاد السيركل يديرو، اللي ما عندوش معليش. وكنشدو واحد اي حاجه عندكم باش ديروا بها الرز، اللي عندكم اي شكل عندكم في المنزل ديروه، ما عندكمش ديروا غير زلافه وعمروا فيها الرز وكبوها. نديروا القلب ديالنا وغادي نعمروا فيه الرز ديالنا. كنضغطوا عليه مزيان بالمعلقه باش من كنحيدو الاطار ديالنا كيبقى متماسك. نقدروا ما نديروهاش الضيوف ديالنا، نديروها وجبه رئيسيه نتغداو بها ولا نتعشاو بها، كتجي زينه. دابا غادي نحيدو الاطار ديالنا غير بلاتي باش غادي نعاودو وحده اخرى ونفصليها صافي. وكنكملوا الرز ديالنا هكا بهذه الطريقه. كندير ربعه، زوج هنا وزوج هنا صافي. كنحيدو في هذا الاثناء غادي نديرو البطاطس ديالنا في الجنب. نديرو الجهه المقابله ديالها. نديرو الجزر نديرو الشعره نديرو على الجهه المقابله. كنديرو باربه صافي. كنستمروا حتى كنكملوا كاع الجوانب ديالنا حتى كنعمروهم طماطم، كنكملوا الطبسي ديالنا. ما كنساليو. دابا غادي ندوزو للتزيين. غادي نشدو هذيك الباربه اللي خليناها، الا عندنا شي مرشم في الدار ولا اي ديكور بغينا نديرو به نديروه صافي. كنديرو هكا وريضات هي كتجي ورده
ندير واحده اخرى صغيره عليها. نحيدوها بالسكين، تجينا سهله باش نحيدوها. هي ندير وحده فوق وحده. كنشدو الطماطم فهي قشرناها قطعناها رقيقه، غادي نزينوها بواحد الشكل اخر. ها هو صافي، هو الشكل ديالها حتى هي كي كيجي. هو مرشم صغير عليها، عاود كنديرو به وحده اخرى صغيره، والتزيين على حساب اي واحد، كل واحد يزين باش عنده. صافي دابا غادي نزينو هاد الوريدات اللي درنا. تزيين كل واحد يزين باش يبغى. دابا كنديرو واحد الدرة باش كتبان لنا هاد الورده. دابا غادي نوريكم واحد الورده بالطماطم باش غادي نزينو بها. كنقطعو معها شويه ديال اللحم ديال الطماطم باش كتجي لنا واقفه الورده ديالنا. صافي حتى كنكملو كامل الطماطم ديالنا. صافي غادي نوريكم نشدو هكا الطماطم ديالنا بهاد الطريقه. كنبقاو ندورو باش كتعطينا شكل ورده. وكنقلبوها. هيا ورده كنزينو بها السلطه ديالنا، كنديرها في الوسط. دابا غادي نحيدو السيركل ديالنا. ها هو الشكل ديالها. كنرشو من الجوانب الذره. وهي السلطه ديالنا واجده. كنتمنى تعجبكم وتجربوها، كتجي زوينه. كنتمنى تعجبكم هذه الوصفه ديال هذا النهار، وتشجعوني باللايك، وإلا ما مشتركينش في القناه ديالي ضغطوا على الجرس باش تشتركوا باش يوصلكم كل جديد للقناه ديالي. وبالصحه والراحه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.